السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير عليكم الاخوان. دابا غنشوفوا العريرمات، نشوفوا السرديل، نشوفوا الثمن ديال الكيلو العرام، ولا نشوفوا الدراري شنو دايرين كيف العادة الاخوان. واحد لمانه عطاها ليا واحد السيد، بسم الله. واحد لمانه عطاها ليك واحد السيد، بسم الله. هذيك راه عطاها ليا واحد السيد ذاك النهار شي 5 ايام دابا ولا 4 ايام. الله يسهل عليك السي عبد الاله، بخير، صحيحه، ماشي مزيان، هانيه ياك؟ اشترينا الاخوان، ها هو الشتن ديال الفليك، السر ديال الفليك ياك. هذا الاخوان حوت الفليك، وهذا حوت الباريخات. ها هو النقا، شي حاجة نقية وزوينه. انا معروفة الاخوان، الا ما كانش النقا راه ما نصوروش. عبد الاله الله يعاونك، بلا ما نوصيك ياك. يلا سير الله يعاونك. هاني الامور، كلشي بخير، صحيحه، شي مزيان، الله بخير، الله يحفظك. المشاهدين، الله يبشرك اخويا سعيد. السرديل الاخوان كيف تشوفوها هو النقاط، تبارك الله، شي حاجة نقية وزويونه. السرديل ديال الصويره، غير هو راه باقي شي شوية مازال الاخوان. سير سير، تيسمان شي شوية، غير شي شوية، غير شوية شوية. بدا تيسمان شوية دابا، شهر 5 و6 و7 ويبدا مزيان. هانتوما بدا بانه سمينه، تتكون عامرة من الكرش ديالها، الكرش ديالها تتكون عامرة من هنا. الا بانت لكم ضعيفة من هنا عرفوا راه ضعيفة. غير بالنسبة للشوايه ما تطلقش داك الزيت وداك الشيء، ديك السمونيه ما كاينش. اخويا سعيد، دابا السردين فاش كيبدا كيسمان راه كيبدا كيتفيلا. ها انت، ها راه باين. لا، قلت لك فاش كيبدا كيتفيلا. عرفت عرفت عرفت، واه واه واه. هو ما كيتفيلاش كاع. عبد الحكيم، حنا راه تبارك الله. لا، ماشي كنت المشاهد. لا لا، المشاهدين حنا بينهم يفهموا ويعرفوا. غير السرديل دابا راه غادي وتيسمن، غادي وتيزيان. ها انتم شوف الشحمه ديالو الاخوان، ها غادي الحمد لله وتيزيان السرديل. ويا السرديل الا كان زوين راه داكشي اللي بغينا الناس يتبرعوا وياكلوا الحوت ثمن مناسب. قبيلة ها هي قبيلة دابا اللي مستيه منه كاين الناس. ها البلاطوات ها هما، ها اللي بغى الكفتة ها هي. البركوات الخوت راه باقيين في البحر البركوات، ولكن واش عندهم شي حوت ولا ما عندهمش الله اعلم، حيت البارح راه ما كانش عندهم السردين، كان قليل بزاف. دابا بعض المرات تيكون السردين عند الفليك وما تيكونش عند البركوات، وبعض المرات تيكون عند البركوات وما تيكونش عند الفليك، وبعض المرات تيكون عند الفليك وعند البركوات. اليوم السعيد اخويا راه كاين السردين عند فلوكه وحده. ماشي كاملين. وحده، الاخرين عندهم الشرن. عندهم عندهم الشرن. الشرن، عندهم الشرن، ما عندهمش السردين. دابا فلوكه وحده اللي عندها اليوم السردين. يعني كان عندها. شحال دابا الكيلو يا سي عبد الحكيم؟ 20 درهم اخويا. 20 درهم. هذا البلاطو دابا بشحال؟ 20 درهم، هذاك راه كيلو منقي مصايب تما. واحد السيد البارح كيهضر قال لك اودي ما عرفت كيفاش، قال همزه هذه ولا ما تهمزه هذه. قال همزه هذه ولا اخر قال لي واش غير العيالات اللي كاينين؟ حنا عندنا بحال العيالات بحال الرجال، حيت غالبا دابا تيبغوا بحال دابا مع الصباح الراجل تيكون في الخدمة او لا خارج تيقلب على طريف الخبز، الله يحسن العوان. المراة راه تتكون في الدار، يعني هي اللي غادي دير الغدا، ما فيها باس الا شافت الفيديو وبغات تجي وسميتو مرحبا بها، دي هانيه، ما عندناش المشكل. هانيه بحال الرجال بحال العيالات. غير الله يهديكم، الله يهديكم وصافي، الله يهديكم. انتم راه فيكم الحقد وفيكم الكراهية وما تتبغوا بنادم يدير والو. حنا راه ما غنجلسوش نربعوا يدينا، ما عمرنا غنربعوا يدينا، دائما غادي نديروا شي حاجة ولو تكون قليله، المهم نديروا شي حاجة، ماشي بحال داك النوع اللي جالس مربع يديه وبارك على الهضره. وحنا تنقولوا الله يهدي ما خلق، هادشي اللي كاين. اخويا السعيد كاع.